chapter 16 in Chemical. ايش هو الكربوهيدرات؟ ايش definition of carbohydrates؟ ايش؟ لا انا ما بدي احكي لك عن ماي ستايل. ماي ستايل in lecturing. انا بحب اسال واجاوب. انا بسال وبحب اجاوب عشان اورجيكم انه انا بعرف. اوكي؟ شايف حالي. ف it's just my style. I think this is يعني اسلوب طريقه للطالب انه يربط السؤال مع الجواب عشان يعني ممكن مش بالامتحان راح يجي نفس السؤال بس يعني it helps. Just a strategy. Okay. What is the definition of a carbohydrate? Polyhydroxyaldehydes or ketones. Polyhydroxyaldehyde or ketones. The molecules are rich in hydroxyl groups زائد they have a functional group. والfunctional group يا اما تكون aldehyde او تكون ketone. These are the different functions of carbohydrates. طبعا رح تعرفوهم مع الليكتشرز تبعتنا سواء هون او ببايوكيمستري 2 اللي هي they are excellent sources and immediate sources of energy. They are important as structural molecules. Cellulose in plants, chitin in insects, they are also building blocks of other molecules. They can be used to modify lipids and carbohydrates. فبكون عندي شيء اسمه glycoproteins or glycolipids for example. And they can be used for cellular recognition. يعني for example, immune cells تتعرف على cells ثانية عن طريق الكربوهيدرات اللي موجودة على الcell surface. هلا في عندنا طرق مختلفة اللي ممكن نعمل فيها classification للكربوهيدرات. عندنا طرق مختلفة ممكن نعمل فيها classification للكربوهيدرات. واحدة منهم اللي هي how complex is the molecule? How big is it? فلو كان عندي one sugar molecule بنسميه monosaccharide. لأنه mono one. Saccharide is another name for carbohydrates by the way. يعني سكر. اوكي؟ لو عندي دايساكرايد بمعنى انا عندي 2 مونوساكرايدز مربوطين في بعض. اوليجو يعني شورت. يعني عندي من 3 إلى 10 جلوكوز او مونوساكرايدز مربوطين في بعض. بولي لما يكون عندي very complex اكثر من 10 connected to each other. هلا these are the natural forms of يعني saccharides actually I have the slides تكون قبل هيك. فالبوليساكرايدز مثلا عندي اشياء زي الستارش والسيلولوز هذول تنتين مهمات زائد رح نضيف عليهم الجلايكوجين اللي موجود في اجسامنا السيلولوز والستارش موجودين في النباتات الجلايكوبروتينز والبروتيوجلايكنز شو الفرق بيناتهم؟ الاثنين مكونين من شوجرز وبروتينز او بيبتايدز الفرق بيناتهم انه الجلايكوبروتينز هم بروتينز decorated by sugars يعني عليهم شوية sugars والبروتيوجلايكنز sugar molecules large وعليهم شوية peptides فسموهم proteoglycans فالأساس هو الشجر. There are different molecules طبعا عندي بعدين glycolipids يعني lipids عليهم شوية sugars عندي mucopolysaccharides muco من كلمة mucus مخاط أو السوائل الموجودة في الجسم زي hyaluronic acid نحكي عنهم بعدين عندي nucleic acids of course بتعرفوهم DNA و RNA مكونين من رايبوز مولكيول الشجر هذا او ديوكسي رايبوز نحكي عنهم بعدين كمان ان شاء الله. نحكي عن الستراكشر اوف مونوساكرايدز هلا. البيسك molecular formula is CH2O to the N بمعنى انه لكل كربون ولكل اكسجين عندنا 2 هيدروجينز. That's what it means. والN فممكن يكون عندي 2 كربونز حيكون عندي 4 هيدروجينز و2 oxygens and so on. الفانكشنال جروب اما انها تكون كيتون او انها تكون aldehyde. And they contain 2 or more hydroxyl groups. هاي البيسك ستراكشر تبع المونوساكرايدز. هلا لاحظوا شغله
هلا لما نحكي عن المسميات للمونوساكرايدز لما نحط OSE هذا بيعني انه it's a sugar molecule. فجلوكوز OSE، فركتوز، جلاكتوز، مانوز and so on. هلا بما انه الفانكشنال جروب اما انها تكون الدهايد او تكون كيتون فممكن نحكي عنهم انه هذول this is an aldose او this is a ketose بمعنى a sugar molecule with a functional group of aldehyde او a functional group of a ketone. منيح؟ اوكي. هلا لما نرسمهم عادة لازم انه الفانكشنال جروب اللي هي الاوكسيدايزد كربون لازم تكون on top ما بتكون in the bottom. فبالالدهايد since the aldehyde functional group دائما بتكون terminal بتكون على اخر المولكيول كستراكشر. بليز ريفير المحاضرة الأولى التو سلايدز اللي فيهم التيبلز للفانكشنال جروبس واعرفوا الستراكشرز مضبوط. فهي عندي انا الالدهايد terminal هذا بيكون كربون نمبر 1. الكيتون بالسugars بيكون كربون نمبر 2 ولازم احنا نحطه on top when we draw the structure. لاحظوا عندي OH عندي هاي الجروب هذه it can be repeated يعني ممكن ال N تكون 1 أو 2 أو 3 أو 4 etc. يعني هذه can be repeated و at the end عندي another hydroxyl group right here عندي. اوكي. هلا طريقة رسم المونوساكرايدز بطريقة بنسميها Fisher projection. This is a simple way of drawing sugars بحيث انه البونز اللي رايحة to the sides to the left or right بكونوا رايحين forward والجروبس اللي vertical بكونوا رايحين in 3 dimensions يعني رايحين to the back رايحين backward. هيك بس طريقة رسم الشوجر مولكيولز. الفيمس مونوساكرايدز عندي جلوكوز، جلاكتوز وفركتوز. الجلوكوز mildly sweet شوية sweet مش هالقد. It is the main sugar molecule that is used to build larger structures زي الجلايكوجين والستارش والسليلوز. هو المولكيول اللي يستخدم كsource of energy, immediate source of energy. It's found in every disaccharide or polysaccharide. الجلاكتوز hardly sweet, rarely found as single sugar. دائما بيكون conjugated مع other molecules. الفركتوز it is the sweetest sugar. فعشان هيك لما تروحوا على الانجريدينتس مثلا عندكم الكولا، السوفت درينكس والسيريالز والديزرتس روحوا على الانجريدينتس تبعت اي برودكت موجود في الماركت، السيرب ومش عارف هاي الاشياء، طلعوا الانجريدينت حيكون مكتوب عليكم مكتوب في الانجريدينت هاي فركتوز سيرب او في هاي فركتوز. ليش؟ لأنه it's very sweet and it's dangerous as well. So it's not really يعني that friendly على أجسامنا. So please pay attention لهاي الأشياء. Okay. هدول الستراكشرز تبعون الالدوسيز السugars المكونين من aldehyde group organized according to the number of carbons. فهي عندي 3 هون 4 هون 5 هون 6. الاشياء اللي بالبوكسز بدكم تعرفوا الستراكشرز تبعتها لازم انكم تحفظوها ضروري. زائد الجليسرالدهايد راح نحكي عنه كمان شوي سهل كثير. فالستراكشر تبع الرايبوز والجلوكوز والمانوز والجلاكتوز بدي اياكم تعرفوا. بالنسبه الكيتوسيز عندي هاي المكون من 3 كربونات 4 5 6. هذا الستراكشر لازمكم تعرفوه اللي هو فركتوز، لازم تعرفوا شكله كيف. اوكي. Another way to classify monosaccharides here, how many carbons does this molecule contain? ممكن يكون فيه 3 carbons. هو the simplest 3 carbons. The smallest number or the lowest number هو 3 carbons. هذول بنسميهم ترايوسيز. ترايوسيز. تراي يعني 3. OSE sugar. أو ممكن يكونوا
تتروسيز يعني 4، أو ممكن يكونوا بنتوسيز 5، هكسوسيز 6، هبتوسيز 7 and so on. هلا إذا رجعنا على هاي الاستراكشر ايش راح نشوف؟ راح نشوف بأنه هذا بنسميه ألدو ترايوز اللي هو ايش؟ جليسرالدهايد. بدكم تحفظوا الاستراكشر والاسم. جليسرالدهايد. ألدو ترايوز من الاسم، اوز يعني شجر، تراي يعني 3، ألدو يعني الفانكشنال جروب هو الدهايد. اللي بعدين ألدو تتروسيز، بعدين بنتوسيز اللي هو الرايبوز، وعند الهكسوسيز اللي هم الفيمس مونوساكرايدز، الجلوكوز والجلاكتوز، وعندي كمان معاهم المانوز. اوكي؟ نيجي على الكيتوسيز، في عندي كيتو ترايوز ونفس الشيء كيتو تتروز، كيتو هكسوز and so on. Fructose is a keto hexose. The simplest ketose اللي هو dihydroxy acetone. لازم تعرفوا الاسم والاستراكشر. dihydroxy acetone. اوكي. نطلع على السمبلست sugars اللي هم اثنين، بس اثنين، اللي هم الكيتو ترايوز الدايهيدروكسي اسيتون، او الالدو ترايوز اللي هو الجليسرالدهايد. هاي الاستراكشرز تبعتهم. اوكي؟ هلا هاي الدايهيدروكسي اسيتون، هاي الجليسرالدهايد، رايت. اللي معلم عليه هذا الكربون بنسميه الكايرال كربون. شو يعني كايرال؟ Again, أنا بحب أسأل وأجاوب. Chiral يعني this is a carbon that is bonded to 4 different groups. 4 different groups. فإذا طلعنا على هذا الكربون it's linked or bonded مع هاي الجروب which is different than this, different than that, and this is different as well. صحيح؟ So 4 different groups. عشان هيك هذه بنسميها الكايرال كربون. لاحظوا انه الدايهيدروكسي اسيتون ما عندوش الكايرال كربون. لانه ما في اي كربون bonded to 4 different groups. اوكي. بناء عليه خلينا نيجي على شوية terminologies بالاورجانيك كيمستري. عندي شيء اسمه ايزومرز. الايزومرز هم molecules that have the same molecular formula. يعني عندهم نفس عدد الكربونز والهيدروجينز والاكسجينز. فاذا طلعنا على الكربوهيدراتس اللي هم الهكسوسيز، سواء كانوا كيتوسيز او كانوا الدوسيز، راح نشوف انه هذول ايزومرز. لانه remember molecular formula CH2O، اوكي؟ فإذا عندي 6 كربونز، هذول الهكسوسيز عندهم 6 كربونز، وبالتالي عندهم 6 أكسجينز وعندهم 12 هيدروجينز. سواء كان جلوكوز أو فركتوز، فهذول ايزومرز. أوكي. هلا الايزومرز ممكن يكونوا نوعين. ممكن يكونوا ستيريو ايزومرز، أو ممكن يكونوا ستراكشرال ايزومرز، أو كونستيتيوشنال ايزومرز. الستراكشرال ايزومرز يعني ايش؟ انه هذول المولكيولز they have the same molecular formula، لكن طريقة تركيب الاكسجينز والهيدروجينز مع الكربونز different. The stereoisomers molecules that have the same molecular formula and the same order of connecting the atoms to each other. يعني كل كربون مربوط مع نفس عدد الاكسجينز ونفس عدد الهيدروجينز. اوكي؟ هذا اللي بيعني. لكن they differ in what? They differ in how they look like in space. فبتشوفوا انه والله هذا الكربون مربوط مع هيدروكسيل جروب ومع هيدروجين. حلو؟ حلو. لكن الهيدروكسيل جروب ممكن تكون قدام، ممكن تكون ورا، ممكن تكون يمين، ممكن تكون شمال. فهذول الستيريو ايزومرز. constitutional isomers ممكن الكربون مربوط مع 2 هيدروجينز، مقارنة مع كربون ثاني مع مولكيول ثاني، الكربون مربوط مع 2 هيدروكسيل جروبس. أنا ما بحكي عن الشجرز، بحكي بشكل عام. طيب
فهدول هم الستيريو ايزومرز. لو اخذنا اي مولكيول بدي اعرف how many stereoisomers هذا المولكيول ممكن يكون فيه. كيف اعرف؟ بعرف عن طريق الكايرال كاربون او كاربونز، بمعنى بطلع على how many chiral carbons does this molecule contain. بناء عليه بحكي الstereoisomers are equal to n us 2 us n small n اللي هي number of chiral carbons. فإذا طلعنا على هاي المولكيول هذا how many chiral carbons does it contain؟ هذا chiral أول واحد chiral no it is not. هذا chiral yes أي واحد chiral أربعة. هذا chiral no it's not. يبقى عندي أربعة إذا 2 us to the power of 4 عندي 16 isomers. هذول الايزومرز اوف جلوكوز والجلاكتوز والمانوز نفس الشيء لانه they're the same. بدي اياكم as a homework من هذول ابحث عن لا انتظار مش شرط كنا في المجله كان في ابحث عن فضولي فكان بالمجله لازم ندور على الشخصيه هذه الصغيره اول ورس هولدر نفس الشيء فكنا وبعدين موصفين عليها ونفعل سواء whatever. فبدي اياكم من هذه هاي انكم تدوروا على ايش؟ تدوروا على الجلوكوز. من اي واحد فيهم جلوكوز؟ اي واحد فيهم جلاكتوز، اي واحد فيهم مانوز as an exercise. اوكي. هلا الستيريو ايزومرز ممكن يكونوا enantiomers او ممكن يكون لهم enantiomer. شو يعني؟ الانانتيومرز هم molecules that are stereoisomers and they are also mirror images of each other. فكل molecule how many enantiomers راح يكون له؟ how many mirror images راح يكون لكل molecule؟ لما توقف قدام المراية كم واحد بتشوف؟ واحد. لما توقف على مراية ثانية منيحة زي هذه كم واحد بتشوف؟ واحد. يبقى لكل molecule how many enantiomers؟ واحد. فالجلوكوز له 1 enantiomer، الجلاكتوز له 1 enantiomer and so on. اللي هو الميرور ايمج. إذا طلعنا على كفة الإيد اليمين، كفة الإيد الشمال هي الانانتيومر تبع كفة الإيد اليمين. لأنهم they are mirror images of each other. إن شاء الله يكونوا هيك. اوكي؟ 4 أصابع راحت الإيد، 4 أصابع لفوق، إبهام رايح يمين أو شمال and so on. فهم mirror images زائد ضروري انه يكونوا non superimposable ما بينطبقوا على بعض لانه اذا انطبقوا على بعض شو بيعني؟ they're the same molecule they're not different. منيح. هذول بنسميهم enantiomers. اذا اطلعنا على الجليسرالدهايد how many chiral carbon عنده؟ واحد. how many stereoisomers؟ يكون 2. اوكي؟ اللي هو المولكيول والميرور ايمج تبعه. الانانتيومر تبعه. ماشي؟ هذول بنسميهم الاثنين بنسميهم جليسرالدهايد. طب how can we differentiate between the two؟ بنسمي واحد منهم L وبنسمي الثاني D. L جليسرالدهايد و D جليسرالدهايد. بناء على ايش؟ بناء على the position of the hydroxyl group that is linked to the chiral carbon. إذا كان الهيدروكسيل جروب رايحة للشمال بنسميه L. وإذا كانت رايحة لليمين بنسميه D جليسرالدهايد. عشان نعرف الفرق هو الدي والال جاي من كلمات لاتينيه ليفو ودكسترو. عشان to simplify it L يعني left. اوكي؟ It's not right scientifically. D يعني right. فإذا طلعنا على الجليسرالدهايد طلع هون
راح نشوف الدي جليسرالدهايد الاو اتش اللي مربوطه على الكايرال كاربون وين رايحه؟ لليمين. والال جليسرالدهايد الاو اتش رايحه للليفت. فهذا ال جليسرالدهايد. ماشي؟ حلو. هلا اذا الديفينيشن عشان نحدد ال ولا دي، ال ولا دي نطلع على البوزيشن of the hydroxyl group that is connected to the chiral carbon. هلا نطلع على التو molecules الموجودة عندنا هون. How many chiral carbons عندي؟ اثنين. كيف عرفنا؟ طيب. How many stereoisomers does this molecule have? 4. ما شاء الله عليكم. على السريع. ليش؟ لأنه طلعنا على الكايرال كاربونز. How many chiral carbons؟ اثنين. هي الأول هي الثانية. Okay, لأنه they are connected to or linked or bonded to 4 different groups. 2 to the power of 2 4. إذا عندي أنا 4 stereoisomers. هلا وكيف أعرف أي واحد فيهم هو ال L وأي واحد فيهم هو ال D؟ نطلع على البوزيشن of the hydroxyl group that is connected to the chiral carbon. هو واحد شوي يعني أنا 2 chiral carbons. Which one do you mean؟ والله معك حق. We have to be specific. إن نطلع على the chiral carbon that is farthest from the functional group. بالعربي نطلع على الكايرال كاربون نطلع على البوزيشن of the hydroxyl group واحد اللي مربوط على آخر كايرال كاربون اثنين اللي أبعد عن الفانكشنال جروب. يبقى عندي أنا 3 conditions عشان أحدد L ولا D. فهي الفانكشنال جروب وين أبعد كايرال كاربون عن الفانكشنال جروب؟ هاي لا، هاي يس، هذه لا. ليش مش هاي؟ لأنه هذه مش كايرال كاربون. فبطلع على الكايرال كاربون. وين رايحة هذه الأو اتش؟ راح على اليمين، راح على اليمين. إذا هذا دي شجر وهذه رايحة للشمال. اوكي؟ فهذا ال شجر. بغض النظر عن البوزيشن تبع الهيدروكسيل جروب اللي موجود على الكايرال كاربون اللي عندي هون. اوكي؟ كويس؟ أعيد. إذا عشان أحدد إذا الشجر دي ولا ال، هي ديفينيشن ثاني. هلا عندي أنا الجليسرالدهايد، حكينا الجليسرالدهايد فيه 1 enantiomer. Actually كل molecule له 1 enantiomer، 1 mirror image. فالجلوكوز له 1 enantiomer، الفركتوز له 1 enantiomer، and so on. الجليسرالدهايد كمان له 1 enantiomer. اوكي. هلا وحكيت انه how many stereoisomers ممكن يكون للجلوكوز؟ حكينا 16. ليش؟ لانه فيه 4 chiral carbons و n 2 to the power of 4 16. اذا 16 stereoisomers. طب الجليسرالدهايد 1 stereoisomer. ليش؟ 2 stereoisomers. ليش؟ لانه ما عندنا الا 1 chiral carbon فعندنا 2 stereoisomers. هلا it happens انه هدول الستيريوزومرز تبعون الجليسرالدهايد انه هم كمان mirror images of each other. فالجليسرالدهايد له الستيريوزومر تبعه هو الانانتيومر تبعه. الجلوكوز لا is different. الجلوكوز له الانانتيومر تبعه. اوكي؟ زائد له 15 stereoisomers. زائد هالجلوكوز عندنا 16. اوكي. هلا الشجرز هدول ممكن اني اصنفهم كدي او ال اعتمادا على the location of the hydroxyl group. واحد that is linked to the chiral carbon رقم 2 والكاركترستيك تبع الكايرال كاربون الابعد عن الفانكشنال جروب اللي هي الالدهايد او الكيتون. فاذا طلعنا على هالمولكيول هذا عشان اعرف فهذا المولكيول هذا الانانتيومر تبعه. هذا الانانتيومر تبعه. اوكي؟ لكن عشان اعرف اقدر افرق بيناتهم لانه لهم نفس الاسم حيكون واحد منهم بسميه ال والثاني بسميه دي، اعتمادا على ايش؟
اجين اعتمادا على اللوكيشن تبع الهيدروكسيل جروب اللي على الكايرال كاربون الابعد عن الفانكشنال جروب، فانا بطلع على هذا الكايرال كاربون. ليش؟ لان هي الكايرال كاربون اللي ابعد عن الفانكشنال جروب. اللوكيشن تبع الهيدروكسيل جروب رايح لليمين دي، رايح للشمال ال. اوكي؟ هاي معناته. هلا الستيريو ايزومرز ممكن كمان بيكونوا شيء بنسميه دايستيريومرز. بمعنى هذول الستيريو ايزومرز بس مش mirror images of each other. بس هذه they're different. يعني لو اخذنا الجلوكوز how many stereo isomers بالجلوكوز؟ عندنا 15 زائد الجلوكوز هي 16. حلو. how many enantiomers في للجلوكوز؟ واحد. مصيبة إذا بتوقف قدام المراية بشوف اثنين. مصيبة. واحد. how many diastereomers في للجلوكوز؟ 14. لأنه ما عندي إلا الجلوكوز إلى الميرور ايمج تبعتهم بحطهم على جنب ضل 14. كل هدول بنسميهم diastereomers. اوكي؟ ماشي. فنطلع على المولكيول تبعنا الاريثروز راح نشوف انه هذا له الميرور ايمج تبعته خياطه، هذا له الميرور ايمج تبعته. اوكي؟ نطلع على هذا باي ذا واي. اي واحد فيهم ال واي واحد فيهم دي. هذا ايش؟ هذا ال. ليش؟ لأن هي الكاربون الاو اتش رايح وين؟ رايح على الشمال. وهذا الدي ده رايح على اليمين ده، هذا الدي شجر. فالانانتومرز هذول في واحد ال والثاني دي. طيب ده ايش؟ هذول انانتومرز اجين هذا الدي وهذا ال. هذول الاثنين diastereomers وهذول الاثنين diastereomers لانه مش mirror images of each other لكن هم stereoisomers. اسالوا عن صوتك. طيب هيك بصير الموليكيول الاول واللي تحته نفس الاسم. هذا اللي تحته نفس الاسم. هذول الاثنين نفس الاسم؟ لا يعني ال الاثنين مش هذا اللي قاعد صح. ايوه هذول اللي تحته بس هذول مش enantiomers فما بكون نفس الاسم. لا هذول الاثنين سميناهم اريثروز. لكن واحد منهم ال وواحد منهم دي. لا مش هذول. هلا مرة انت بتحكي عن هذول الاثنين. هذول الاثنين. الزوايا. هذا وهذا على الكورنرز. ما لهم هذول؟ الاثنين حاكيين عن هذا الاثنين. صح بس الاسماء مختلفة. يعني بتشابهوا بالدي لكن الاسم اللي بعديه مختلف. يعني حيكون عندك دي جلوكوز وال جلوكوز. فعندك جلاكتوز دي وال. هلا لما نيجي على الجلوكوز والجلاكتوز دايستيريومرز اسماء مختلفة. الاثنين ممكن دي جلوكوز دي جلاكتوز لكن دايستيريومرز اسماء مختلفة بس. طيب. اوكي. الدايستيريومرز ممكن يكونوا ابيمرز. الدايستيريومرز ممكن يكونوا ابيمرز. شو يعني ابيمرز؟ يعني بيشبهوا بعض باللوكيشن تبع الهيدروكسيل جروبس على كل كان كربون ما عدا واحد. بيختلف. فبكونوا ابيمرز. يعني نطلع على الجلوكوز والمانوز. هذا وين رايح؟ يمين. وهذا رايح شمال. مختلفين. وهذا رايح ايش؟ شمال. يمين. بيشبهوا بعض باللوكيشن تبع كل هيدروكسيل جروب ما عدا 1 هيدروكسيل جروب موجود على كربون نمبر 2. فبنحكي انه هذول دايستيريومرز وبالاخص هذول ابيمرز at كربون نمبر 2 بس. اوكي؟ هلا نطلع على الجلوكوز والجلاكتوز. يمين شمال
يمين شمال اختلفوا، بعدين يمين يمين، اتشابهوا باللوكيشن تبع كل هيدروكسيل جروب، لينك لكل كايرال كربون ما عدا 1 كربون اللي هو كربون نمبر 4. فبنحكي انه الجلوكوز and galactose are epimers at carbon number 4. اوكي؟ فهم بعرف انهم diastereomers بس هم epimers بيختلفوا بس ب position of 1 hydroxyl group على 1 chiral carbon. That's it. هلا ايش العلاقة بين الجلاكتوز والمانوز؟ ايش العلاقة بين جلاكتوز ومانوز؟ diastereomers. في شيء أكثر من هيك؟ No. No. They are just diastereomers. They are totally different than each other. بيختلفوا على position of 2 hydroxyl groups, if not more. بس هذه. اوكي. Organic chemistry. ننط على موضوع ثاني عشان نوصل لشيء ثالث. الأورجانيك كيمستري لو صار عندي رياكشن ما بين الالدهايد جروب مع الكحول جروب مع هيدروكسيل جروب، الدهايد مع هيدروكسيل جروب راح ينتج عليه كربون بنسميها هيمي اسيتال. فهي الكربون هذا الالدهايد صار عملت رياكشن مع ار او اتش بنقدر نوصل ايش هي او ايش هي ار. هي الكربون هذا بنسميها هيمي اسيتال اللي عليها 4 جروبس OH OR H R. كويس؟ اللي ممكن بعدين يصير في كمان رياكشن مع كمان كحول بصير اسمه اسيتال. ما علينا، خلينا نركز هلا على الهيمي اسيتال، على هذا البارت this half of the reaction. طب لو كان عندي كيتون وصار في رياكشن مع هيدروكسيل جروب حينتج عنه شيء بنسميه هيمي كيتال. لاحظوا انه الكربون عليها OH OR RR بيختلف هون، هون عندي H بالهيمي اسيتال بس هون عندي R بالهيمي كيتال. اوكي؟ هلا ليه هذا الموضوع مهم؟ لانه ممكن انه الشجرز اللي هم in a chain structure انه يعملوا cyclic sugars. كيف ممكن يعملوا cyclic sugars؟ انه الالدهايد جروب الجلوكوز مثلا اللي موجوده فوق الكربون نمبر 1 it can bend and react with the hydroxyl group موجوده على الكربون نمبر 4 او كربون نمبر 5. فلما تعمل a covalent bond ايش راح تسوي؟ a cycle a ring structure. فهي عندي هذا الكربون هي الالدهايد جروب تبعت الجلوكوز، هي الهيدروكسيل جروب موجود هون على كربون نمبر 5 right here. هي كربون نمبر 1 2 3 4 وهي 5 6. فهي الهيدروكسيل جروب رقم 5 بتعمل لينك مع الالدهايد جروب حتعمل الرينج ستراكشر. هذا الرينج ستراكشر بنطلع على هالكربون هذه اللي موجوده عندي هون شو شكلها؟ هيمي اسيتال. ليش؟ لانه عامله OH مع H مع OR مع R. اوكي صح انه رينج ستراكشر لكن واحده منهم OR والثانيه R وبعدين عندي OH وبعدين عندي H. فهذه بنسميها هيمي اسيتال. اللينكج اسمها هيمي اسيتال. اوكي؟ ممكن انه الالدهايد جروب الموجوده هون تعمل رياكشن تعمل لينك covalent bond it can attack the hydroxyl group اللي موجوده على الكربون نمبر 4. يبقى ممكن تعمل لينك مع كربون نمبر 5 او مع نمبر 4. لو عملت مع نمبر 4 برضه راح تعمل نفس الشيء هيمي اسيتال. هي OH هي H هي R هي OR نفس الشيء. لكن عندي two different ring structures. واحد منهم هي مفهوم، واحد منهم الرينج بنسميه بايران والثاني بنسميه فيوران. بعدين معي ايش يعني الحكي هذا؟ بايران يعني انه الرينج
مكون من 6 members. وفيوران بيعني انه الرينج مكون من 5 members. بغض النظر ايش هم الممبرز. فاذا اطلعنا على البايران هيعطوا رينج ستراكشر فيه او بعدين هي 1 2 3 4 5 6 والفيوران 5 1 2 3 4 5. طبعا هذول اللي طالعين فوق زي الانتينا زي الفلاج ما بينعدوا من ضمن الرينج لانهم برا الرينج. فاذا الجلوكوز عمل 6 member رينج بنسميه بيرانوز، واذا عمل 5 member رينج بنسميه فيورانوز. نوز او الاوز او اس اي يعني sugar. Furan, a sugar that is 5, that is in a ring structure, and the ring is 5 membered. Pyranose is a sugar that is a 6-membered ring. The ring هو 6 members. The ring اسمه pyran. Okay? فعندي pyranose وعندي هلا furanose. أي سؤال؟ تعبتوا؟